Bonsoir mes amis. بعض الأصدقاء طلبوا مني باش نعطيهم quelques astuces pour les solos et l'accompagnement. Pour la guitare. La guitare كنمشيو لهنا كنمشيو le mi ديال le milieu ديال هاد la distance ما بين هاد لو سيي وهنايا شوفالي. هاد لا ديستونس اللي حسبناها غنلقاو النص كاينه لو مي. هادي لو مي، ها هي لو مي. وهاد لو مي، هاد لا ديستونس اللي كاينه هنا من الشوفالي حتى لو سيي، سي لا ميم ديستونس اللي كاينه. سي بور سا كو ملي كتضربوا في المي بحال هاد الطريقه هادي، سمعتو سي هذاك لو سون اللي كتسمعوا تري ايغو، il est très raffiné، واحد لارموني زوينه. هذيك كتجي في لو ميليو ديال ديال لا كورد. Et pour jouer un petit solo sur le mi septième par exemple, mi septième، غادي نبقاو دائما في لو مي، وغادي نمشيو لو مي وغادي نرجعو مي غي سي، مي غي سي لا سول مي، مي غي سي لا سول مي. هاد لا ميلودي اللي بونتاتونيك، يعني فيها 5 نوت، ولكن كيمكن لها تعاود في لو مونش ديال لا غيتار كلها. باغ اكزومبل دونك هاد لي 5 نوت اللي لعبت هنا يمكن لي نوظفهم في ان اكور ديال مي ماجور ولا مي ساتيام. كنلعب وكنقلب كيف ما بغيت، نهبط ونطلع. ها المسافة هي هادي. لاستيس الثانية في لي سولو هو انه هاد الطريقة باش عزفنا يمكن لي نزينها بور لومبيليغ افيك دي بيتي بلوس. باغ اكزومبل هنا ندير بلا تلعب المي، عوض ما ندير كاين هاد لاستيس هي لا كورد كنطلعها حتى كتعطيني لا نوت سويفونت. يمكن لي نمشي حتى لي زيغو هنايا. يمكن يكون معك شي واحد كيلعب لاكومبانيمون في المي مي، وكيلعب في لا ماجور كيما ماجور، وكيلعب في السي، وانت كتمشي السولو كتبدا بالمي وكترجع. غادي نعاود ولكن بطريقه سهله. كنمشي للمي اللي هي لا نوت مي، لان خاويه مي وهنا عامره مي، سي لا مواتيي ديال لا ديستونس ديال لا كورد من الشوفالي للسيي. كنمشي هنا وكندير، وهاد لا نوت هادي نعاد نطلع بها عاوتاني. هنا كنلعبوا بحال البلوز ولا لو روك بالميدياتور، ماشي كلاسيك. كلاسيك سي اوتر شوز، كلاسيك سي بلي دوا، ولا غيتار كتكون كلاسيك كتحط على لو بيي غوش. هنا سي بور جوي لاكومبانيمون اي لي سولو، ولكن الا بغيتي تلعب السولو يكون معاك شي واحد تيقبط لاكومبانيمون وانت دير السولو، سينو tu peux jouer tout seul. قلنا لاستيس الاول هو هاد لا نوت هادي واللي تحت منها كنطلعها،
عندنا عاوتاني هادي ما نقدرش نطلعها بصبع واحد، ندير دو دوا باش يمكن ليها تكون سهله. كنحسوا بان لا نوت كتكلم، كيولي عندها ان سونس، اون سونسيبيليتي، واحد لا مودولاسيون، كتسمع في لا نوت ماشي ناشفه. درتها هكذا، هذه طريقه. كاينه طريقه اخرى. هنا لا جيتار حرفيه خاويه. اما الا كانت عندي جيتار الكتريك كاين دي بيدال ديستورسيون ولا الفلانجير ولا شي افي، هاد لو سون غادي تسمع يا سلام. بالنسبه لي ميوزيسيان اللي باغيين يكونوا فرقه، والفرقه كتكون من 4 ديال لي ميوزيسيان، على الاقل 4 ديال الموسيقيين. كاين لو غيتاريست سوليست اللي كيلعب لي سولو بالميدياتور، وكاين لاكومبانياتور اللي كيلعب لاكومبانيومون، كاين لو باسيست اللي كيلعب لا باس، كاين لو باتور. هاد 4 يمكن لهم يخدموا سون بارتيسيون، ولكن كاين ان كالكول لانه كيبداو 1 2 3 4 1 2 3 4 وكيعاودوا من الاول. هاد لا غري هادي كتسمى لا غري ديال ان جروب اللي فيه غيتاريست اكومبانياتور باسيست اي باتور. بالنسبه لو باسيست كيعمل لا باس ديالو بحال هاد الشكل. هادشي اللي درت كله غيتعاود. l'accompagnateur كيدير لا ميم شوز غير هو بلاكومبانيمون. دابا درت نفس العمليه ونفس الايقاع ونفس الوزن اللي دار الباسيست. لاكومبانياتور لو باسيست تفهموا. كيجي السوليست كيقوم بالعمليه ديال السولو، لاننا حنا لاعبين في المي ساتيام. كيلعب لي سولو اللي وريتكم. مثلا هنا كنت في المي، الا كان شي واحد كيلعب في المي خصني نبدا بالمي، واذا كان في اللا كنبدا من اللا، كنبدا باللا وكندير نفس العمليه، كنبدا من اللا وكنرجع مي. وهاد 3 هادو زائد لو باتور خاصهم يكونوا كيعرفوا بانه اللي ما قبطش الريتم مع الباتور، لان كاين الكروس كيس وكاين الكيس كلير. شاك مورسو كيبدا بلو طون فور اللي هو لا غروس كيس، بوم تاك بوم تاك. الا ما بديتيش بالغروس كيس اذا يقدر شي واحد يطيح ميزان. بوم تاك بوم تاك دون دو تاك دون تاك دون تاك دون تاك. فهمتي العمليه؟ غادي نحاول نعزف باش تعرفوا هاد العمليه اش كتعطينا. خاص لو سوليست تيكون شويه بلو. وهاد العمليه اللي تكلمنا عليها يمكن دار على جميع لي غام. دابا حنا كنتكلموا على لا غام ديال المي ماجور ولا المي ساتيام، يقدر تكون هاد العمليه على لا عوض ان روك على سور لو لا. الا كانت في اللا ري لا مي
شوز، غير خصني نكون عارف لي زاكور ديالي فين كنلعب، ولي زاكور ما عندهمش غير هاد لابارتي هادي كتلعب هنا. اي اكور كتلعبو هنا يمكن ليه يتلعب هنا لتحت بالطريقه ديالو. نعاودها. النهاية ديال السولو كتكون على هاد الطريقة هذه.